خيمة الصيف بأبها تشبه البدر وأبها، فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة عبده وابن عبده وابن أمته ومن لا غنى له طرفة عين عن رحمته، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أشرف من وطئ الحصى بنعله، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، صلى عليه الله ما جن الدجى وما أضاءت فلكا شمس الضحى، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله جل وعلا له ملائكة سيارة يسيحون في الأرض يلتمسون حلق الذكر، فإذا وجدوا قوما يذكرون الله تنادوا هلموا إلى حاجتكم، فيجلسون معهم ويحفونهم، ويصعد بعضهم على بعض حتى يصلوا إلى الملأ الأعلى، فيسألهم الله جل وعلا وهو أعلم: كيف وجدتم عبادي؟ فيقولون وجدناهم يذكرونك يسبحونك يستغفرونك يحمدونك. فيقول الله جل وعلا: أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم. فتقول الملائكة: ولكن يا رب فيهم عبدك فلان ما جاء إلا لحاجة. فيقول الله تعالى: وله قد غفرت، هم القوم لا يشقى بهم جليس. وها نحن جميعا نجتمع الآن في مجلس نذكر الله تعالى فيه، فأسأل الله جل وعلا أن يجعلنا جميعا ممن تذكرهم الملائكة عنده، وأن ننصرف من هذا المجلس وقد قيل لنا انصرفوا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. وقبل أن أشرع فيما أريد الحديث عنه، فلا بد من أن نقدم الشكر لمن يستحق الشكر، فمن لا يشكر الناس لا يشكر الله جل وعلا. وإني في هذا المقام أشكر الإخوة القائمين على هذه الخيمة من مشايخ فضلاء وطلاب علم في القسم الرجالي وفي القسم النسائي، وأسأل الله جل وعلا أن يجعل في موازين حسناتهم يوم يلقونه ما قدموه في هذه الخيمة من جهد وبذل وتعب ونصب وعناء حتى قامت وخرجت بهذه الصورة. كما أسأله جل شأنه أن يوفقهم جميعا في أنفسهم وفي أولادهم وذرياتهم لما فيه خير الدنيا والآخرة، إنه على كل شيء قدير. كما أشكر الله جل وعلا أن يسر لي أن أجلس بين أيديكم في هذه الليلة فأضع بينكم بضاعة مزجاة، هي ليست من القول الذي لا تعرفونه، ولكنه تذكير وعظة لمن تذكر واتعظ، فإن وجدتم فيها نفعا وخيرا فذلك من الله وحده، وإن وجدتم غير ذلك فهو من نفسي والشيطان، والله ورسوله منه بريئان. وأسأل الله أن يرزقني وإياكم الإخلاص في القول والعمل. الله جل وعلا لما خلق الخلق مايز بينهم، فكان من خلقه ملائكة، وكان من خلقه بشر، وكان من خلقه جن. ثم إن كل صنف من هذه المخلوقات كان هناك تمايز فيما بينهم، فالملائكة منها سيد الملائكة وهو جبريل عليه السلام، ومنها أيضا ميكائيل وإسرافيل وحملة العرش وهم 8، كما قال الله في القرآن: ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8. ومنهم ملائكة موكلون بكتابة الأعمال كرقيب وعتيد، ومنهم ملائكة يقومون في الصباح فيدعون للممسك بالخلف للممسك بالتلف والمنفق بالخلف، ومنهم ملائكة يحفظون العبد من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله. وهكذا ملائكة لها أعمال وأعباء، منها ما نعلمه ومنها ما لا نعلمه، إلا أن هؤلاء الملائكة
كانوا متمايزين، فليسوا جميعا بدرجة واحدة ولا بهيئة واحدة، فكل له ما يخصه من الهيئة والعمل، والله جل وعلا ما خلقهم إلا لعبادته وطاعته. ولهذا قال الله جل وعلا عنهم في القرآن: لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. والنبي صلى الله عليه وسلم حدثنا عن ملك واحد من حملة العرش، يقول عليه الصلاة والسلام كما في صحيح ابن حبان: ما بين منكبه وشحمة أذنه مسيرة 500 عام، وهذا ملك واحد من حملة العرش، ناهيكم عن بقية الملائكة. وحدثنا النبي صلى الله عليه وسلم عن جبريل أن له 600 جناح، لو بسط جناحا واحدا لسد به ما بين المشرق والمغرب، وهذه مزية ما كانت إلا لجبريل عليه السلام. فالملائكة إذن كانوا متمايزين. كذلك البشر لما خلقهم الله جل وعلا لم يكونوا جميعا بدرجة واحدة، بل كانوا متمايزين مختلفين، فجعل منهم الأنبياء والرسل، وجعل منهم الصديقين، وجعل منهم الصالحين، وجعل منهم الشهداء، ومنهم من هم عامة الناس، بل جعل منهم المسلم والكافر، وجعل منهم الذكر والأنثى والحر والعبد والشريف والوضيع والغني والفقير، كل بحسب ما أراد الله جل وعلا أن يكون في هذه الدنيا. وهذا كله من التمايز والاصطفاء بين الناس. ولهذا الله جل وعلا ذكر لنا في القرآن أنه يصطفي من هؤلاء العباد خلقا ويجعل لهم مزايا معينة. فالله جل وعلا قال في كتابه: الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إذن الله جل وعلا يصطفي رسلا من الملائكة ورسلا من البشر. ثم هؤلاء البشر أيضا الله تعالى قد اصطفى منهم خلقا، فقال في القرآن: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. وقال أيضا: واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. وهذه أسماء عينها الله في القرآن من أنبيائه صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، ذكر بأنه اصطفاهم على الخلق. كذلك قال جل وعلا في حق إبراهيم: ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. وكذلك قال في حق غير الأنبياء عليهم الصلاة والسلام من الصالحين من عباده نساء ورجالا. فمن النساء مثلا قال في حق مريم عليها السلام: إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. وقال في حق طالوت وهو رجل صالح ليس بنبي مرسل: إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. إذن الله جل وعلا يصطفي من عباده رجالا ونساء من يجعلهم في منزلة الأنبياء ومن يجعلهم في منزلة أقل من هذه المنزلة. إذن الله تعالى له سنة في هذا وله حكمة حين يصطفي من الناس بهذه الصورة. كذلك في القرآن الله جل وعلا ذكر للبشر وللذكور خاصة وصفا لا ينطبق إلا عليهم، ولكنه لن ينطبق عليهم حتى يقوموا بلوازمه. من هذه الأوصاف أن الله جل وعلا ذكر في القرآن الرجال، ولكنه حين ذكر الرجال جعل لهم أوصافا معينة حتى يصبح وصف الرجولة وصفا مصطفى لهؤلاء الناس من بين بقية البشر. فالله جل وعلا قال في محكم التنزيل: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، فجعل الرجولة هنا مرتبطة بذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. وكأن الذي لا يأتي بهذه الأوصاف التي أرادها الله تعالى لهؤلاء الرجال سوف تنتفي عنه صفة الرجولة. وقال في موضع آخر: من المؤمنين. لاحظ هنا من تبعيضية، يعني بعض المؤمنين، إذن هو تبعيض من المؤمنين.
والمؤمنين أصلا هم تبعيض من المسلمين، يعني هم فئة أقل من المسلمين، ومع ذلك هذه الفئة الله جل وعلا يقول من المؤمنين هؤلاء رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. إذن هذا فيه تخصيص، إن حتى عموم المؤمنين لا بد أن يكون فيهم رجال، وهؤلاء الرجال هم الذين يصدقون مع الله فيما يعاهدون الله تعالى عليه. كذلك في موضع آخر لما ذكر الله تعالى بيوته فقال جل وعلا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا، لأن هذه المساجد الأصل فيها أنه لن يقوم فيها إلا من اتصف بصفة الرجولة الحقة، وكأن الذي يتخلف أن يقوم في بيوت الله إنما ينفي عن نفسه هذه الرجولة. كذلك قال الله جل وعلا في موضع آخر الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض، وهذا يعني أن الرجل لا بد أن يكون قواما على المرأة، فإذا وجد في أوساط الناس من لا يستطيع أن يكون قواما على زوجه وأهله فهذا يفقد صفة من الصفات التي اختصها الله تعالى به وهي صفة الرجولة. إذن حتى الرجولة في القرآن جاءت تصف لنا وصفا معينا لمن اتصف به يدل على أنه مصطفى من بين بقية الناس. وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم يقول عليه الصلاة والسلام الناس كإبل 100 لا ترى فيها راحلة، وكأن هذه الراحلة يندر أن تكون موجودة في 100 من الإبل، وهذا يعني أنه لربما وجد في حياة الناس 200 من الإبل وليس فيها راحلة، والراحلة هي أجود أنواع الإبل التي تتحمل التعب في السفر وتتحمل الأثقال التي توضع عليها وتصبر على الجهد من جوع وعطش، فهذه الراحلة نادرة بين الإبل، وكأن الناس الرواحل منهم نادرون. ولذلك من أراد أن يكون راحلة فهذا يعني أنه سيكون مصطفى من بين الناس، فهو راحلة كالراحلة التي جعلت من بين 100 و200 من الإبل التي لا توجد فيها. كذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يزال الله يغرس في هذا الدين غرسا يستعملهم فيه إلى يوم القيامة، وهذا يعني أن الغرس كثير ولكنه لا يراد كله، وإنما يراد الغرس الذي يستعمل في دين الله إلى أن تقوم الساعة. إذن من أراد أن يكون مصطفى من بين الناس فلا بد أن يكون غراسا، وليس أي غراس بل غراس يستعمل في خدمة الدين، فإذا استعمل في خدمة الدين كان هو الغراس الذي عناه النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث. كذلك أيضا نبينا عليه الصلاة والسلام أخبرنا عن أمر من أمر الآخرة، وهذا الأمر يقف له شعر الرأس. يقول جبريل عليه يقول الله جل وعلا لآدم عليه السلام يوم القيامة يا آدم أخرج بعث النار من أمتك. إذن هناك خلق من ذرية آدم سيدخلون النار. ما هو هذا الخلق؟ قال آدم وما بعث النار؟ ما بعث النار؟ فقال الله جل وعلا من كل 1999. إذن حتى هذا الذي سوف يدخل الجنة هو رجل أو امرأة قد اصطفي من بين هؤلاء حتى يدخل إلى الجنة. إذن هذه نصوص في سنة النبي عليه الصلاة والسلام تعطينا إشارة ودلالة أيضا أن هناك اصطفاء، وأننا نحن ينبغي أن نحرص على أن نكون ممن يصطفى. كذلك أيضا في سيرة النبي عليه الصلاة والسلام نجده يطلق أوصافا على بعض أصحابه، هذه الأوصاف إذا ذكرت تدل على ذاك الرجل،
أو تدل على تلك المرأة. من هذه الأوصاف مثلا النبي عليه الصلاة والسلام أطلق على أبي بكر وصف الصديق. ما سمعنا عن أحد من البشر وصف بوصف الصديق إلا أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه. وهذا الوصف كما نعلم جميعا إنما جاء لأبي بكر لأن أبا بكر كان كلما حدث عن أمر أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم قال صدق صدق صدق، حتى أن قريشا عندما جاءت إلى أبي بكر وقالت أو ما سمعت ما قال صاحبك؟ قال وما قال؟ قال بأنه قد ذهب إلى بيت المقدس وعرج به إلى السماء السابعة ورجع في نفس الليلة وفراشه لا زال دافئا. كلام لا يقبله العقل المجرد. وإذ بأبي بكر بثبات المؤمن يقول لهم أو قد قال ذلك؟ هل قال هذا النبي عليه الصلاة والسلام؟ قالوا نعم. قال إن كان قال فقد صدق. إذن أبو بكر استحق فعلا هذا الوصف لأنه رجل قد اصطفي من بين الناس أن يكون صديقا للنبي صلى الله عليه وسلم. أيضا يطلق النبي صلى الله عليه وسلم وصفا آخر ليس على عمر، فعمر قد أطلق عليه وصف الفاروق، وليس على عثمان فهو ذو النورين، وليس على علي بن أبي طالب فهو ذو السبطين، بل يطلقه على بعض أصحابه الذين لا نعرفهم. فمثلا حين خرج النبي عليه الصلاة والسلام في غزوة أحد كان ممن تخلف عنه في هذه الغزوة اليهود، وقد كان بينهم عهد مع النبي عليه الصلاة والسلام حين جاء إلى المدينة أن ينصروا النبي صلى الله عليه وسلم، فما خرجت اليهود ورجع ثلث الجيش من الطريق، إلا أن من بين الناس الذين لم يكن يعلمهم أحد رجل يهودي رأى النبي عليه الصلاة والسلام وهو خارج إلى هذه الغزوة. واليهود كما نعلم يعرفون أن النبي عليه الصلاة والسلام هو النبي الحق وهو خاتم الأنبياء والمرسلين، ولكنهم لم يؤمنوا به حسدا من عند أنفسهم، كما قال الله في القرآن ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم أنه الحق. فالنبي عليه الصلاة والسلام خرج، وهذا الرجل اليهودي خرج مع النبي عليه الصلاة والسلام، وقبل أن يخرج قال لجماعته من اليهود قال والله يا معشر يهود إنكم لتعلمون أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنه واجب عليكم أن تنصروه وإني خارج لنصرته. ثم خرج هذا الرجل وقاتل مع النبي عليه الصلاة والسلام بعد أن نطق الشهادتين، وقبل أن تحين صلاة الظهر يقتل، ولم يركع لله ركعة واحدة. فيصفه النبي عليه الصلاة والسلام بوصف لم يطلق إلا عليه، يقول مخيريق خير يهود. إذن هذا الرجل اسمه مخيريق، وقال عنه النبي عليه الصلاة والسلام هو خير يهود، وكأن اليهود جميعا ليس فيهم خير إلا خيرية كانت عند مخيريق رضي الله عنه وأرضاه، والذي قتل ولم يركع لله ركعة واحدة، ولكنه رجل اصطفي من بين اليهود. كذلك كان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم سلمة ابن الأكوع. وسلمة ابن الأكوع هذا كان رجلا إذا سار على قدميه حاذ الرواكب وكاد أن يسبقها، فقال النبي عليه الصلاة والسلام له خير راجلتنا سلمة، فأخذ خيرية من بين الناس سلمة ابن الأكوع، لأنه كان إذا سار سابق الرواكب في سيرها، وهذا مما وصف به سلمة فاصطفي به من بين بقية الصحابة. كذلك نعلم جميعا أن أبا عبيدة بن الجراح هو أمين هذه الأمة، ونعلم أيضا أن حذيفة بن اليمان هو أمين سر النبي عليه الصلاة والسلام، وهذه أوصاف اتصفوا بها ونقلت إلينا وعرفناها ولم تعرف عن غيرهم، مع أن الصحابة رضي الله عنهم جميعا كلهم ثقات عدول. إذن حتى في صحابة النبي صلى الله عليه وسلم كان هناك اصطفاء. أيضا
لو نظرنا للتابعين من بعد من بعد الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم، فقد تميز منهم أناس بأوصاف ما أطلقت إلا عليهم، سواء من التابعين أو من تابع التابعين أو من سلف الأمة الصالحين. فمثلا عبد الله بن المبارك، هذا الرجل كان يطلق عليه بأنه أمير المؤمنين في الحديث، وهذا لقب ما أطلق إلا على عبد الله بن المبارك. أيضا ممن أطلقت عليهم ألقاب ونحن نعرفها ومشتهرة عندنا، ما أطلق على الإمام أحمد عليه رحمة الله، فسمي بإمام أهل السنة. وكأن هؤلاء القوم كان لهم اصطفاء أيضا من بين الناس الذين كانوا معهم، تميزوا من بينهم بشيء عملوه فوصفوا به ونقلت إلينا أخبارهم به. إذن هذا كله يعطينا إشارة ودلالة على أن الاصطفاء مسألة شرعية قررها القرآن وقررتها سنة النبي صلى الله عليه وسلم. والاصطفاء هذا ينصرف إلى معنيين. المعنى الأول هو التزكية والطهارة والصفاء والنقاء، وهذا معنى يذكره أهل العلم في معنى الاصطفاء. فكأن اصطفاء مريم عليها السلام كما قال الله في القرآن إن الله اصطفاك وطهرك، هو اصطفاء طهارة ونقاء وتنقية من كل شائبة. إذن هذا معنى من معاني الاصطفاء. المعنى الآخر من معاني الاصطفاء هو التمييز بين شخص وآخر، وهذا الأمر ظاهر جدا. فالأنبياء عليهم الصلاة والسلام وهم الأنبياء بينهم تفاضل، كما قال الله في القرآن تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. إذن حتى الأنبياء وهم الأنبياء كان بينهم تفاضل. فعندنا أولو العزم من الرسل هم غير بقية الأنبياء، وهؤلاء أولو العزم أيضا فيهم نبينا صلى الله عليه وسلم أفضل الأنبياء والمرسلين على الإطلاق. ولهذا جاء في سنن أبي داود بسند صحيح ما يدل على فضل نبينا صلى الله عليه وسلم مما لا نسمع ذكره على الألسنة كثيرا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن الله أعلن نبوتي في الملكوت الأعلى وآدم لا زال في طينته. إذن آدم لم تنفخ فيه الروح، والنبي عليه الصلاة والسلام تعلن نبوته في الملكوت الأعلى، وهذا يعني أن نبينا صلى الله عليه وسلم كان له فضل وشأن يختلف عن بقية الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. قد يتساءل إنسان الآن ويقول عنوان المحاضرة بناء النفوس، وإلى الآن لم نسمع كلاما عن بناء النفوس، وإنما الكلام عن الاصطفاء. أقول أننا إذا أردنا أن نكون من المصطفين، أن يكون كل واحد منا رجلا وامرأة ممن يصطفى من بين الناس، فلا بد أن نسلك عواملا وأن نسلك طرقا وأن نسلك سبلا. هذه العوامل وهذه الطرق وهذه السبل قد تعيننا بإذن الله تعالى في بناء أنفسنا حتى نكون أناسا نصطفى من بين بقية الناس. فما فينا أحد يحب أن يكون في هذه الحياة رقما ليس له قيمة، بل يريد أن يكون شخص له قيمة، قيمة في ذاته وقيمة في من حوله وقيمة في عمله الذي يقدمه. حتى نكون كذلك نحن نحتاج أن نفكر أن نكون أناسا الله يصطفيهم من بين الناس بأمور يوفقهم لها فيعملونها أو يتكلمون بها أو ينمون فعلها، فيكونون عند ذلك أناسا يختلفون عن بقية الناس. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام بين لنا هذا الأمر في أعظم عبادة يؤديها الناس، وهي الصلاة. يقول صلى الله عليه وسلم إن الرجلان ليقومان في الصف وإن بينهما من الفرق كما ما بين المشرق والمغرب. هم يصلون صلاة واحدة ويقفون في مكان واحد، ومع ذلك
فما بينهما في الفضل كما ما بين المشرق والمغرب. لماذا؟ لأن هذا قد حضر بقلبه في صلاته والآخر لم يكن حاضرا. إذن ما هي هذه الأمور التي نحن بحاجة أن نكتسبها أو نحرص عليها حتى نكون أرقاما مؤثرة، وحتى نكون بشرا نصطفى من بين بقية الخلق، فيكون لنا شأن يعلمه الله جل وعلا قبل ذلك ثم يعلمه الناس. من هذه الأمور الأمر الأول الإغراق في العبادة. وأنا لم أقل أن نستكثر من العبادة، أنا لم أقل أن نتعبد، ينبغي أن نغرق جميعا في العبادة. وعندما نقول الإغراق في العبادة فنحن نتكلم عن العبادة بشقيها: العبادات الباطنة والعبادات الظاهرة. والعبادات الباطنة لا تخلو من نوعين: النوع الأول أقوال القلوب، والقلب ليس له إلا قول واحد وهو الإقرار بكلمة التوحيد. والقسم الثاني هي أعمال القلوب من إخلاص وخوف ومحبة ورغبة ورهبة وإنابة وخشية وخشوع، وهذه كلها من أعمال القلوب التي ينبغي أن يغرق العبد في تعبد ربه بها حتى يكون ممن يصطفيه الله تعالى من بين الناس. كذلك العبادات الظاهرة هي على نوعين: أقوال اللسان وأعمال الجوارح. أما أقوال اللسان فهي الذكر والتسبيح والاستغفار والدعاء وقراءة القرآن وما شابهها. وأعمال الجوارح من صلاة وزكاة وصيام وحج وجهاد وما شابهه. هذه كلها العبادات، ينبغي للعبد أن يغرق في هذه العبادات بكليته حتى يكون بعد ذلك عبدا يصطفى من بين الناس. وكم نحن مقصرون على أنفسنا في أن نغرق في هذه العبادات. انظروا الحالة مع الصلاة: أول ما سيسأل عنه العبد بين يدي الله لا طمأنينة في ركوع، ولا سكينة في خشوع، ولا حضور قلب لا في قيام ولا في قعود. ننقرها نقر الغراب ونتسابق بعدها إلى الأبواب، تثاقل في المجيء إليها وسرعة في الذهاب منها، أذكارها مضيعة، أورادها مهملة، رواتبها مفرط فيها، حتى إننا لربما حق علينا أن نكون كما قال عمر بن الخطاب: إن الرجل ليشيب رأسه أو قال لحيته في الإسلام وما قبل الله له صلاة واحدة. قالوا: لما يا أمير المؤمنين؟ قال: لا يتم ركوعها ولا يتم سجودها ولا يتم خشوعها ولا يتم خضوعها، وهذا في حق من يصلي، فكيف بمن يترك الصلاة ويتأخر عن الصلاة بحجة التأخر في العمل أو النوم بعد السهر على الغفلة والزلل. هذا فقط في شأن الصلاة، ناهيكم عن قراءة القرآن وهجرنا له طيلة العام، ولا نعرف من قراءته إلا ما نقرأه في يوم الجمعة أو من سورة الكهف أو ما نقرأه في صلواتنا المفروضة. هذا لمن كان يحرص على الفريضة، ناهيك عن الذي يضيع كثيرا من الفرائض فضلا أن يحافظ على نوافل أو رواتب. هذا في شأن عبادات يسيرة. وانظر بعد ذلك إلى بر الوالدين، وانظر إلى الصدقة، وانظر إلى الإحسان إلى الجار، وانظر إلى إكرام الضيف، وانظر إلى الدعاء، وانظر إلى المحبة الحقيقية لله، وانظر إلى الخوف من الله، وانظر إلى الخشوع، وانظر إلى الخشية. كلها عبادات نحن نشتكي فيها التفريط، حتى عندما تقبل علينا المواسم الفاضلة كما سنقبل بعد أيام على شهر رمضان، وأسأل الله تعالى أن يبلغني وإياكم رمضان. نجتهد في أول أيام رمضان، فما أن يمضي 3 و4 و5 ليال منه إلا وبدأنا نتأخر في عباداتنا وصلواتنا وإقبالنا على ربنا. لما؟ لأننا لم نغرق في العبادة كما ينبغي أن نغرق. وإذا أردنا أن نغرق في العبادات فلا سبيل إلى ذلك إلا سبيل واحد من عرفه حق المعرفة
كان ممن يتعبد الله تعالى ليلا ونهارا لا يفتر ولا يضعف، لأنه عرف هذا السبيل. ما هو هذا السبيل؟ أن تجعل الله تعالى في قلبك أعظم ما ينبغي أن يكون. إذا لم يقع هذا الأمر ولم يحصل ولم يتحقق فلا سبيل إلى أن تغرق في العبادة. لما حج سليمان بن عبد الملك قفل راجعا في طريقه إلى المدينة، ثم أقام فيها 3، ثم قال لأهل المدينة: هل بقي أحد في المدينة ممن أدرك أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم؟ قالوا: نعم، رجل يقال له أبو حازم. قال: ائتوني به. هذا رجل تابعي أدرك أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، إذن هو أدرك عصر النبوة ولكنه لم يلقى النبي عليه الصلاة والسلام. هذا الرجل جاء إلى سليمان بن عبد الملك فقال له سليمان: ما لك لم تأتنا؟ يعني لماذا لم تأتي إلينا قبل أن ندعوك؟ فقال أبو حازم: لو دعوتني لأتيتك. فقال: دعك من ذلك، ولكن أخبرني يا أبا حازم، لماذا يكره الناس ذكر الموت؟ فقال أبو حازم: لأنهم عمروا الدنيا وخربوا الآخرة، وما من أحد يحب أن ينتقل من العمار إلى الخراب. فقال: صدقت يا أبا حازم، كيف القدوم على الله يوم القيامة؟ قال: أما العبد المؤمن فيقدم على ربه كقدوم الغائب إلى أهله، يعني من الفرح والسرور، وأما العاصي فيقدم على ربه كقدوم الآبق إلى مولاه، يعني العبد الهارب إلى سيده. فقال: صدقت يا أبا حازم، فما لنا عند الله؟ قال: اعرض نفسك على كتاب الله. قال: وأي آية من كتاب الله؟ قال: قول الله تعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. قال: يا أبا حازم، فأين رحمة الله؟ قال: رحمة الله قريب من المحسنين. قال: يا أبا حازم، أوصني وأوجز. فقال: يا أمير المؤمنين، عظم ربك واحذره أن يراك حيث نهاك أو يفقدك حيث أمرك. المسألة كلها تعظيم لله. عظم ربك واحذره أن يراك حيث نهاك أو يفقدك حيث أمرك. ونحن نسأل أنفسنا الآن رجالا ونساء: كم مرة رآنا الله حيث نهانا، وكم مرة فقدنا حيث أمرنا؟ كل منا أدرى بحاله. ثم بعد ذلك نقول: نحن نشعر بالتقصير في العبادة، نحن لا نغرق في العبادة، نحن نشعر بالسأم والملل عندما نأتي إلى العبادة. إنما السبب في ذلك كله أننا لم نعظم الله تعالى حق التعظيم. ولذلك لما قيل لأبي عبيد اليحصبي: يا أبا عبيد، أنت تؤم الناس في البصرة منذ 60 عاما، لم تسجد مرة واحدة سجود السهو، مرة واحدة سجود السهو لم يسجد، كيف وقع ذلك يا أبا عبيد؟ فقال رحمه الله: لأنني لم آتي يوما إلى الصلاة وفي قلبي شيء غير الله جل جلاله. إذن نحن بحاجة أن نفهم هذا التعظيم، أن نجعل الله تعالى نصب أعيننا، فإذا ما قيل لأحدنا اتق الله شعر بأن هذه الكلمة تهز مشاعره. إذا ما سمع المؤذن يقول الله أكبر استشعر أن الله تعالى أكبر من كل شيء، فخرج إلى بيت الله لا يشغله عن ذكر الله شيئا. لماذا؟ لأنه يعظم الله حق التعظيم. وهذا هو السبيل الذي يقودنا جميعا إلى أن نغرق في العبادة. أسأل الله تعالى أن يرزقني وإياكم خوفه في الغيب والشهادة وتعظيمه حق التعظيم. إذن هذا العامل الأول الذي نحن بحاجة إلى أن نبنيه في أنفسنا ونبني أنفسنا عليه حتى نكون خلقا يصطفيهم الله تعالى من بين الناس. أيضا من العوامل التي نحن بحاجة إليها ماسة
خاصة في هذا الزمن، أن نشعر جميعا بأننا نتسم بصفة الرحمة بالخلق. لا يمكن أن يصطفي الله تعالى عبدا من عباده وهو لا يملك رحمة بخلقه. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام كان يحمل معاني الرحمة التي خرجت منه إلى أصحابه وتعدت إلى الحيوانات، بل تعدت إلى الجمادات. دخل عليه الصلاة والسلام إلى بستان أحد الأنصار، وإذ بهذا الأنصاري قد فرت منه ناقة له وأراد أن يمسكها فازدادت فرارا. فلما دخل النبي عليه الصلاة والسلام ورأته هذه الناقة هذه البهيمة أقبلت على النبي صلى الله عليه وسلم مسرعة، حتى ظن القوم أنها ستطأ النبي عليه الصلاة والسلام، ثم أناخت رأسها بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد تساقط الدمع من عينيها، فقام عليه الصلاة والسلام يمسح ذفراها بيده، رحيم حتى بالبهيمة، ثم يقول: من رب هذا الجمل؟ من صاحب هذا الجمل؟ فيأتي فتى من الأنصار ويقول: أنا يا رسول الله. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: ألا تتقي الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها؟ إنه شكى لي أنك تجيعه وتؤذيه. رحمة. ويأتي النبي عليه الصلاة والسلام كل جمعة ويصعد على جذع شجرة ليخطب الناس، وفي جمعة من الجمع يصنع للنبي صلى الله عليه وسلم منبر، ويأتي النبي عليه الصلاة والسلام ليخطب الناس كعادته، فيترك ذلك الجذع ثم يصعد على المنبر. فلما صعد على المنبر سمع حنين الجذع وهو يئن شوقا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فينزل عليه الصلاة والسلام عن منبره ويأتي إلى هذا الجذع ثم يضمه ويدهدهه حتى سكن. هذا نبينا صلى الله عليه وسلم. إذن من أراد أن يكون رجلا يصطفى من بين الناس أو امرأة تصطفى من بين النساء فلا بد أن يحمل هذا الوصف العظيم، أن يكون رحيما بمن جعلهم الله تعالى تحت يديه، رحيما بمن جعل الله تعالى نواصيهم بيده، رحيما في من كان رئيسا عليهم، في من كان مديرا لهم، في من كان وزيرا لهم، في من كان أميرا عليهم. ينبغي أن يحمل هذا الخلق مهما كان منصبه ومهما كانت درجته ومهما كانت مكانته، لأن هذا هو الخلق الذي يحمله من يصطفيهم الله تعالى من بين الناس. إذن لا بد أن نربي أنفسنا على هذا الخلق، لا بد أن نشعر بالرحمة لهؤلاء الناس، لا بد أن نرحم الصغير والكبير، لا بد أن نرحم الذكر والأنثى، لا بد أن نرحم الشريف والوضيع، لا بد أن يرحم أحدنا حتى نفسه، فإنه يرحمها حتى لا تكون عرضة أن تمسها النار يوم القيامة. إذن هذا هو الخلق وهذا هو العامل الذي إذا حرصنا عليه كنا خلقا نصطفى من بين الناس. أيضا مما ينبغي أن نحرص عليه ونربيه في أنفسنا أن نثبت على الحق وأن لا نتراجع عنه أبدا. وكم نرى في هذا الزمن من التراجعات عن الحق الذي يعتقده الإنسان لشبهة عرضت له أو فتنة أصابته أو لربما كبر في نفسه تكبر فيه عن قبول الحق. ليس عيبا أن أحدنا يراجع نفسه، فالمراجعة محمودة، نحن مطالبون بأن نحاسب أنفسنا وأن نراجع أقوالنا وأعمالنا، وهذا مقصد شرعي لا يختلف عليه اثنان، ولكننا أبدا لم نطالب يوم من الأيام أن نتراجع من الحق إلى الباطل، وأن نترك السنة إلى البدعة، وأن ندع ما أمر الله إلى أن نفعل ما نهى الله عنه. لم نكن يوم من الأيام مطلوب منا هذا أبدا، ومن فعل ذلك فقد وقع في أمر عظيم يخرجه من أن يكون ممن يصطفيهم الله تعالى من بين الناس. الثبات ينبغي أن يكون على الحق حتى الممات، هكذا رب النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه.
حبيب بن زيد. هذا شاب حدث السن، أرسله النبي صلى الله عليه وسلم إلى مسيلمة الكذاب في اليمامة، وكان يحمل رسالة النبي صلى الله عليه وسلم إلى مسيلمة. لما قام حبيب بين يدي مسيلمة وفتح الرسالة وقرأ مسيلمة الرسالة، وإذ مكتوب فيها من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى مسيلمة الكذاب. لما قرأ هذا القول مسيلمة وضع كتاب النبي عليه الصلاة والسلام، ثم نظر إلى حبيب ثم قال: يا حبيب، تشهد أن محمد رسول الله؟ قال: نعم أشهد. قال: تشهد أني رسول الله؟ يتحدث عن نفسه. فقال حبيب: إن في أذني صمم مما تقول، لا أسمع شيئا. فقال: يا حبيب، تشهد أن محمد رسول الله؟ قال: نعم أشهد. قال: تشهد أني رسول الله؟ قال: إن في أذني صمم مما تقول. فدعا مسيلمة بالنطع والجلاد والسيف، موطن خوف، وهذا مسيلمة بإمكانه بأمر واحد أن يطيل رأس حبيب. فقال: يا حبيب، تشهد أن محمد رسول الله؟ قال: نعم أشهد. قال: تشهد أني رسول الله؟ قال: إن في أذني صمم مما تقول. فأمر الجلاد أن يقطع من جسد حبيب قطعة، فقطعت قطعة وتدحرجت على الأرض. ثم قال مسيلمة لحبيب: تشهد أن محمد رسول الله؟ قال: نعم أشهد. قال: تشهد أني رسول الله؟ قال: إن في أذني صمم مما تقول. فأمر الجلاد أن يقطع منه قطعة ثانية، وأخذ الجلاد يقطع ومسيلمة يسأل، وحبيب يقول: إن في أذني صمم مما تقول، حتى أصبح حبيب أكواما مقطعة أمام مسيلمة، وأسلم روحه إلى الله تعالى. ويأتي الخبر إلى النبي عليه الصلاة والسلام وهو في المدينة، فيخرج صلى الله عليه وسلم ويأتي إلى أم حبيب، تلك المؤمنة الصابرة المحتسبة التي ربت حبيبا حتى وقف هذا الموقف يحمل فيه كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويأتيها في بيتها ثم يقول لها: يا أم حبيب، أحسن الله عزاءك في حبيب. فتقول أم حبيب بثبات المؤمنة: يا رسول الله، والله ما كنت أربيه ولا أعده إلا لمثل هذا الموطن. فلك أن تعجب الآن، أهو حبيب الذي ثبت أم تلك المرأة المؤمنة التي صبرت واحتسبت وثبتت على ما هي عليه حتى تلقى الله تعالى، وقد قدمت ولدها وفلذة كبدها في سبيل نصرة الحق الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. إذن نحن بحاجة أن يكون عندنا ثبات، وأن لا يكون عندنا تراجع، نثبت على الحق مهما كانت الظروف التي تحيط بنا. أما أن يتنازل أحدنا عن دينه وعن أمور الله أمر بها بحجج واهية وشبه لا قيمة لها، فهذا ليس من حال الناس الذين يصطفيهم الله تعالى بين الناس. ولو أردت أن أذكر لكم أمثلة ومظاهرا للتراجع الذي نراه في حياتنا لما وسعني المقام. وخذوا على هذا بعض الأمثلة. مثلا، كثير منا إلى الآن لا يزال غير مقتنع أن إسبال الثوب محرم، ولا يريد أن يكف ثوبه أبدا، مع أن النبي عليه الصلاة والسلام يقول في الحديث الصحيح: ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أول واحد منهم المسبل إزاره. طيب، أين من يسبل إزاره من هذا الحديث؟ ثم يأتي أحدنا بهذه الشبه ويأتي ويقول: أنا لم أجر ثوبي خيلاء، إن كنت أنت لم تجره خيلاء، فنبينا صلى الله عليه وسلم يقول: لا يجر ثوبه إلا مختال. يعني لا يجر إزاره إلا من كان فيه خيلاء، سواء قال أنا لست مختالا أو قال أنه مختال.
إذا لماذا تسبل إزارك؟ لماذا تترك كلام النبي عليه الصلاة والسلام وتتراجع وتقول بهذه الحجج الواهية التي لا يقول بها أحد؟ وهذا فقط في الإسبال. ناهيكم عن قضايا أخرى، الموسيقى التي عشنا زمانا ونحن نعلم أنها محرمة، وكلنا نحفظ أن ابن مسعود رضي الله عنه قد أقسم في القرآن بأن لهو الحديث الذي أخبر الله تعالى عنه في القرآن هو الغناء، ولم يقسم ابن مسعود من عبث، وإنما أقسم لشيء علمه من النبي عليه الصلاة والسلام. ثم يأتي أحدهم فيطعن في حديث البخاري ويقول هذا الحديث مشكوك في روايته الذي حرم فيه النبي عليه الصلاة والسلام المعازف والحرى والحرير. لماذا نتراجع بهذه الصورة؟ لماذا يصبح الموسيقى التي نسمعها مع نشرة الأخبار والموسيقى التي نجدها في بعض أجهزة الهواتف الذكية، أجهزة الجوال والأجهزة الذكية، هذه الموسيقى ليست محرمة؟ هي محرمة. طيب لماذا نتراجع؟ لماذا نقول بأن هذا ليس بمحرم؟ بأنني أنا لم أستمع إليها، وإنما كنت أستمع إلى ما يقال وإلى ما يعرض. كل هذا من الحيل الشيطانية التي لا تأتي لمن يريد أن يصطفيه الله تعالى من بين الناس. فلنحذر إذن من أن نكون في مزالق التراجع، لأن هذا لا يقودك إلا إلى أن تقع فيما هو أعظم من ذلك. أيضا من العوامل التي إذا بناها العبد في نفسه فإنه يستطيع أن يكون مصطفى من بين الناس، إنها تكييف الحياة. وتكييف الحياة يكون بأمرين: بحسن إدارة الأوقات وحسن إدارة الذوات. من استطاع أن يحسن إدارة نفسه ويحسن إدارة وقته استطاع أن يكيف الحياة على ما يريد أن يعمله وما يريد أن يقوله. ولو تأمل أحدنا في يومه وليلته لو وجد من الأوقات المضيعة الكثير، ولو وجد من التفريط الكثير، والسبب أنه لم يستطع أن يكيف نفسه في إدارة وقته وإدارة ذاته. أيضا من العوامل التي تجعلك ممن يصطفى من بين الناس أن تكون مستزيدا من العلم الشرعي، وألا يتوقف عندك هذا الطلب حتى الموت. الإمام أحمد عليه رحمة الله إمام أهل السنة، بلغ في العلم منزلة لم يبلغها أحد في زمانه، ومع ذلك لما جاوز 70 من عمره دخلوا عليه وهو يأخذ محبرة وقلما ويكتب في رقعة، فقالوا له: إلى متى يا إمام وأنت على المحبرة وعلى الرقعة؟ فقال رحمه الله: من المحبرة إلى المقبرة. إذن هو يعي جيدا ما معنى أن يبقى مستزيدا من العلم إلى آخر لحظة. بل إن أحدهم لما حضرته الوفاة وكان بجواره ولده يريد أن يلقنه كلمة التوحيد، وكان يتحدث مع بعض الجلاس ويذكر اسما لرجل كان يظن أنه من الصحابة، فقال له أبوه وهو يحتضر، قال: يا بني إن الرجل الذي ذكرته ليس صحابيا ولكنه من التابعين، ثم أسلم روحه إلى الله. هو في هذه اللحظة ولا يزال يعلم الناس وينشر العلم، لأن من ما يثبت العلم عند العبد أن يعلمه للناس. فينبغي إذن إذا أردت أن تكون مصطفى من بين هؤلاء الناس أن تكون ممن يأخذ العلم ويعلمه للناس إلى آخر لحظة. أيضا مما يعينك على أن تكون من الذين يصطفيهم الله من بين الناس حسن الاقتداء، أن يكون الإنسان له قدوة يقتدي بها في حياته، وليست القدوة الحقة مع الأحياء أبدا، وإنما القدوة تكون لمن مات. ولهذا قالوا مرة للشيخ بن عثيمين عليه رحمة الله: بمن نقتدي؟ فقال: من كان مقتدي فليقتدي بمن مات، فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة، ولكن لا بأس أن تستشيره وأن تأخذ برأيه وأن تفعل فعلا فعله إن كان صوابا. وهذا مما ينبغي نحن أن نعود أنفسنا عليه ونربي هذا الجيل عليه أيضا. كم تضيع عندنا الأجيال وتمر عليها السنين والأعوام ولم تقدم شيئا لهذا الدين. لما؟ لأنه سلم لعقله ولهواه العنان، ولم يأتي يوم من الأيام ليسأل من هو أكبر منه سنا أو من هو أكثر منه علما
أو من هو أعرف منه شأنا عن أمر من أمور ينتفع بها في دينه ودنياه. وهذا مما ينبغي أن نحرص عليه حتى نكون ممن يصطفيهم الله. أخيرا، مما ينبغي أن نحرص عليه أيضا المجاهدة، فيجاهد الإنسان نفسه مجاهدة كبيرة. وإذا أردت أن تحقق المجاهدة فعليك أن تسلك 3 سبل. السبيل الأول أن يكون لديك عزيمة وإرادة قوية حتى تستطيع أن تحقق ما تريد أن تصل إليه. الأمر الثاني أن تكون همتك عالية، لا تقل قد كبر سني، لا تقل لازلت صغيرا، ينبغي أن يكون لك همة تناطح قمم الجبال إلى آخر لحظة من حياتك، لأن نبينا عليه الصلاة والسلام أمرنا بذلك فقال: لو قامت القيامة وكان في يد أحدكم فسيلة فليغرسها. إذا لا تفتر العزائم إلى آخر لحظة حتى ولو قامت القيامة. أيضا المعاهدة، أن يعاهد الإنسان، يتعاهد الإنسان نفسه بوعظها وتذكيرها وشحذها ودفعها إلى العمل، وأن لا يكل ولا يمل حتى تخرج الروح من الحلقوم. هذا ما ينبغي أن يكون عليه من أراد أن يكون عبدا مصطفى من بين هؤلاء الناس. وإني في الختام أسأل الله جل وعلا لي ولكم ولإخواننا وأخواتنا في القسم النسائي الآخر أيضا ولجميع المسلمين أن يجعلنا جميعا ممن يصطفيهم من بين خلقه، وأن يجعلنا ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، وأن يجعلنا من الهداة المهتدين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل، وأن يجعلنا ممن يتبع ما يسمع وما يقول، إنه على كل شيء قدير. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر أبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، إنها خير استراحة تكسب القلب.